المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. في هذا الوقت لدينا تحديات خطيرة. هذه التحديات انتشرت في كثير من دول العالم الإسلامي والعربي، لا بد أن نعيها نحن في المملكة، وأيضا ندرك أننا مستهدفون، وأن استهداف المملكة ليس لذات المملكة، ولكنه استهداف للإسلام الصحيح، لأن المملكة قامت على منهج صحيح وتطبق الإسلام الصحيح كما كان عليه السلف الصالح. ومن هنا نجد مع الأسف النشاط الطائفي الإيراني، الجماعات المتطرفة، الإرهاب المدعوم من أعداء الإسلام يستهدفون الحق ويريدون إثارة الفتن في المجتمعات. نحن في المملكة إن شاء الله بإذن الله لن يصلوا إلى أهدافهم. المملكة قامت على الحق ومستمرة على المنهج الصحيح، لكن علينا أن نعمق في أذهان شبابنا مواجهة هذه التحديات، وأن آباءهم وأجدادهم وسلفهم واجهوا هذه التحديات، وأنها تحديات للدين الإسلامي بل للمسلمين كافة، لأن المسلمين مرتبطون بالمملكة، وكل مسلم مخلص لا شك أنه حريص على أمن المملكة واستقرارها ومواجهة هذه التحديات.